طيب introduction للسي شارب بيقول لك ان السي شارب هي باورفول، يعني لغة قوية جدا. كمان فريندلي لانجوج. فريندلي لانجوج يعني ايه؟ يعني انت بتكتب كلام شبيه باللغة الإنجليزية الطبيعية بتاعتنا. يعني بتكتب مثلا ايه رايت لاين، بتكتب مثلا فور لوب، بتكتب كلام يعني ممكن الشخص العادي بشوية شرح بسيط يفهم الكلام اللي مكتوب ايه. فهي ايه لانجوج فريندلي بالنسبة لنا احنا بنكتب انجلش. زمان ايام البدايات خالص كانوا بيكتبوا اسمبلي، بيكتبوا مثلا برولوج، بيكتبوا الحاجات دي، او بيكتبوا تحت خالص بيلاقي ان اللغه مش مفهومه او الانستراكشنز بتاعتها مش مفهومه قوي. انما اللغات الحديثه امثال الجافا، السي شارب، جافا سكريبت، الحاجات دي بايثون، الحاجات دي بتبدا تتكلم يعني شويه انستراكشنز مش انجلش صافي بس هو شبيه بالانجلش، بتقدر انت تبقى فاهم. بتقول لك used for الويندوز ابس، ويب ديفلوبمنت، الجيمز، الموبايل ابس. فكمان شوية ميزات كتيرة جدا. كمان بيقول لك ان هي بيرفكت للسمول واللارج بروجكت، يعني هي بتخدم سواء انت هتستخدم السي شارب دي في بروجكت صغير او في بروجكت كبير. كده كده اللغة ما شاء الله قوية جدا ومدعومة بطريقة عظيمة جدا. طيب يعني ايه دوت نت؟ الدوت نت دلوقتي يعني من بعد ما ظهر دوت نت كور بقى اسمه دوت نت كور. دوت نت كور يعني هو بقى فري واوبن سورس، بتقدر ان انت تعمل الكود بتاعك بالسي شارب، ويقدر ان انت تشغله على اي اوبريتنج سيستم زي الويندوز، زي اللينكس، زي الماك او اس، ايا كان. بيقول لك فور بيلدينج، يعني احنا لو جينا هنا بيقول لك for building various types of applications including الويب، الموبايل، ديسكتوب، الجيمز، الاي او تي طبعا. It provides a comprehensive programming model and a large library of pre-built function enabling developer to create robust application efficiently. بمعنى ان انت السي شارب نفسها في حاجات بتخدم عليها، مش اللغة نفسها، في شوية تولز مايكروسوفت عاملها لك او ايكو سيستم مايكروسوفت عاملاها بتخدم على اللغة، بتخلي اللغة انت وانت بتكتب الكود بيطلع يشتغل كويس، وبتلاقي فيه ناس مساعدين ليك في الايكو سيستم بتاع الدوت نت ده يخلي الكود يشتغل كويس وما يحصلش فيه